بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا مؤمن يا مهيمن، يا رحيم يا رحيم يا مؤمن يا مهيمن، يا رحمن يا رحمن يا مؤمن يا مهيمن، يا كافي يا شافي يا مؤمن يا مهيمن، يا وافي يا معافي يا مؤمن يا مهيمن، يا محسن يا مجمل يا مؤمن يا مهيمن، يا علي يا شامخ يا مؤمن يا مهيمن، يا قاضي يا عادل يا مؤمن يا مهيمن، يا لطيف يا خبير يا مؤمن يا مهيمن، يا هادي يا بادي يا مؤمن يا مهيمن، يا طهور يا شكور يا مؤمن يا مهيمن، يا ديان يا مستعان يا مؤمن يا مهيمن، يا طالب يا غالب يا مؤمن يا مهيمن، يا مجيب يا رقيب يا مؤمن يا مهيمن، يا خالق يا بارئ يا مؤمن يا مهيمن، يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ، لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم، لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت، لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم، لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري، لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم، لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد، لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن، لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد، لا إله إلا الله سبحان الحليم
الكريم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان قريبا فيسره، وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ادحر عني مردة الجن والإنس والشياطين، وبارك لي في بنائي. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.